The lecture titles is the TCA cycle or Krebs cycle. The citric acid cycle. All aerobic cells use a metabolic wheel, the citric acid cycle, to generate energy by acetyl-CoA oxidation. جميع الخلايا التي تستخدم الأكسدة الهوائية تحتوي على citric acid cycle لأكسدة الأسيتايل-CoA لإنتاج الطاقة. citric acid cycle لها عدة تسميات، ممكن نسميها citric acid cycle أو Krebs cycle أو نطلق عليها تسمية tricarboxylic acid cycle، وهي مجموعة من التفاعلات تحدث في الميتوكوندريا. تؤكسد الأسيتايل-CoA لإنتاج الطاقة. citric acid cycle final common pathway for the aerobic oxidation، نهاية طريق الميتابوليزم للكربوهيدرات والليبيد والبروتين، because glucose, fatty acid and most amino acid metabolize to acetyl-CoA. So acetyl-CoA go to the citric acid cycle and oxidize some amino acid intermediate of the citric acid cycle. In the carbohydrate metabolism on glycolysis, the end product of glycolysis is pyruvate, while pyruvate convert to acetyl-CoA. الأسيتايل-CoA يدخل Krebs cycle عندما يرتبط with oxaloacetate حتى ينتج لنا المركب الستريت. هذا الستريت يتكون من 6 ذرات كربون، ثم يتحول إلى الأيزوستريت. أيضا هاي الخطوة الأيزوستريت يتحول إلى ألفا-كيتوغلوتاريت، 5 ذرات كربون راح يفقد CO2، بالمقابل ينطينا NADH اللي هو الانرجي كومباوند. Then alpha-ketoglutarate convert to succinate. أيضا هنا راح تخرج CO2 وينطيني NADH وينطيني ATP. السكسينيت يتحول إلى فيوماريت، بهاي الخطوة انطاني FADH2، أيضا هذا energy compound. بعدين تدخل هنا جزيئة ووتر، يتحول الفيوماريت إلى ماليت، الماليت يرجع يتحول إلى oxaloacetate وينطيني NADH. هنا اللون الأصفر هاي energy، مركبات عالية الطاقة. اللون الأخضر عبارة عن low energy compound. لذلك نلاحظ الأسيتايل-CoA من ذرتين كربون ارتبط ويا الأوكسالوأسيتيت اللي هو 4 ذرات كربون، انطاني مركب يحتوي على 6 ذرات كربون. يبدي هذا المركب بالسايكل يفقد CO2 صار 5 ذرات كربون، وبعدين يفقد CO2 ثانيا تكون عندي مركب 4 ذرات كربون، وهذا راح يرجع إلى الأوكسالوأسيتيت. لذلك هي سايكل، يدخل الأسيتايل-CoA ينطيني انرجي يخرج على شكل CO2، بالمقابل انطاني energy. The complete reaction of citric acid cycle، الأوكسالوأسيتيت يتفاعل ويا الأسيتايل-CoA، وعندي إنزيم citrate synthase راح يحضر لي الستريت، وعندي ايكوتينيز إنزيم اللي هو راح يعمل خطوتين dehydration and hydration، خطوتين حتى ينطيني الأيزوستريت، يسحب جزيئة ماء ويرجع يضيفه حتى ينطيني الأيزوستريت. بالمقابل
الأيزوستريت بواسطة الإنزيم ايزوستريت ديهيدروجينيز إنزيم راح ينطيني الألفا كيتوغلوتاريت، وتكونت هنا عندي ال NADH وخرج ال CO2. أيضا عندي ألفا كيتوغلوتاريت ديهيدروجينيز إنزيم حول لي الألفا كيتوغلوتاريت إلى سكسينايل CoA. سكسينايل CoA يتحول إلى سكسينيت باي سكسينيت thiokinase إنزيم، وهاي الخطوة انطتني GTP. طبعا in eukaryotic cell in E. coli ينطيني ATP، in human cell ينطيني GTP. then سكسينيت راح يتحول إلى فيوماريت وانطاني FADH فيوماريت تحول إلى ماليت ويرجع يتكون إلى oxaloacetate أو oxaloacetic acid واسطة الإنزيم malate dehydrogenase. So their cycle starts with reaction between the acetyl moiety of acetyl-CoA and the 4-carbon dicarboxylic acid اللي هو oxaloacetate يحتوي على مجموعتين كربوكسيل، يتفاعل ويا الأسيتايل-CoA حتى ينطيني مركب يحتوي على 6 ذرات كربون و3 مجاميع كربوكسيل، لذلك سميناه tricarboxylic acid اللي هو الستريت، لذلك سميناها tricarboxylic acid cycle. الستريت يحتوي على 3 مجاميع carboxylic acid. In the subsequent reaction 2 molecules of CO2 are released، تتحرر عندي جزيئتين CO2 ويرجع يتكون عندي الأوكزالوأسيتيت. In addition 1 GTP is formed by substrate level phosphorylation catalyzed by succinate thiokinase enzyme. أيضا راح تتكون عندي 1 GTP من تفاعل المحفز بواسطة إنزيم succinate thiokinase. مثل ما ذكرنا العالم كريبس هو اللي اكتشف citric acid cycle in 1937، وهذا العمل حصل على جائزة نوبل in 1953 in medicine، لذلك أطلق عليها كريبس سايكل، وقلنا ممكن نسميها citric acid cycle أو tricarboxylic acid cycle. The citric acid cycle occur in the mitochondria in the matrix of mitochondria. لذلك all the enzyme and substrate of citric acid cycle found in matrix inside the mitochondria. And the next slide, the chemical structure of coenzyme A. Coenzyme A contain nucleotide adenine with ribose sugar, ribose 3-phosphate. هذا الجزء نقدر نسميه 3-phosphoadenosine diphosphate. أدينوسين ورايبوز، موقع رقم 3 بفوسفيت ورقم 5 دايفوسفيت. ميتوثونيك أسيد أيضا مرتبط ويا مجموعة الفوسفيت، وعندي مركبته أثيل أمين بمجموعة SH اللي يرتبط بها الأسيتايل. هذا الأسيتايل مجموعة الأسيتايل ترتبط بمجموعة الثايول، نرسمها بهاي الطريقة CH3C double bond O S CO أو coenzyme A، نكتب acetyl-CoA. هاي مجموعة الأسيتايل مرتبطة بالcoenzyme A. الcoenzyme A هو هذا المركب، إذن يحتوي على نيوكليوتايد adenosine ribose phosphate group pantothenic acid and مركبته إيثان أثيل أمين.
regulation of the TCA cycle. TCA cycle تحتوي على 3 تفاعلات تنظم عمل الميتابوليزم in the cycle. فعندي 3 reaction key site of the TCA cycle. التفاعل الأول اللي يتحفز بواسطة الستريت سينثيز إنزيم. الستريت سينثيز إنزيم هذا الإنزيم يصير له inhibition by ال ATP وال NADH and acetyl-CoA فيحصل له تثبيط inhibit by ATP and NADH. يعني إذا عندي زيادة من ال ATP وال NADH راح يثبط الستريك أسيد الستريت سينثيز إنزيم وبالتالي راح يثبط السايكل. يعني الخلية ما تحتاج إلى طاقة إذا عندي زيادة من ال ATPA فراح يثبط الإنزيم وبالتالي يثبط الستريك أسيد سايكل. نمبر 2 الأيزوستريت ديهايدروجينيز أيضا inhibit بواسطة ال ATP and activated by ADP and NAD+. فإذا عندي زيادة من ال ADP معناه عندي نقص بالانرجي. أيضا إذا عندي نقص بالNAD+ بالADP عندي نقص بالانرجي راح يسوي تحفيز activation to isostrate dehydrogenase enzyme. أيضا إذا عندي زيادة من ال ATP راح يثبط الايزوستريت ديهايدروجينيز. بالتالي الزيادة من ال ATPA راح تحفز راح تثبط السايكل. إذا كان عندي زيادة من ال ATP راح تحفز السايكل تثبيط الإنزيم ستريت سينثيز والأيزوستريت ديهايدروجينيز. وإذا عندي زيادة من ال ADP and NADH راح يسوي activation. أيضا نمبر 3 عندي a-ketoglutarate dehydrogenase راح تثبط ال NADH and succinate-CoA inhibit this enzyme وال AMP activate this enzyme. فعندي ال a-ketoglutarate dehydrogenase يصير له inhibition by ال NADH succinate-CoA ويصير له activation بواسطة ال AMP. كذلك نفس الحالة نرجع نقول إذا صار عندي زيادة من ال ATP هاي الإنزيمات راح يصير لها inhibition. إذا صار عندي زيادة بالطاقة يعني الخلية ما راح تحتاج انرجي وبالتالي تثبط الستريك أسيد سايكل. لكن إذا عندي نقص بالطاقة وعندي زيادة من ال ATP وال NADH NAD+ راح يحفز لي الستريك أسيد سايكل. أيضا عندي البيروفيت ديهايدروجينيز راح يصير له inhibition بواسطة ال ATP وال NADH وال acetyl-CoA لكن يصير له activation by NAD+ and coenzyme A. As a result of oxidation catalyzed by the dehydrogenase, the citric acid cycle gives us 3 molecules of NADH and 1 molecule of FADH2 are produced for each molecule of acetyl-CoA catabolized in one turn of the cycle. بمعنى آخر one cycle 1 molecule of acetyl-CoA راح تدخل in one cycle citric acid cycle راح تنطيني 3 جزيئات من ال NADH وجزيئة واحدة من ال FADH. فإذا كانت reducing equivalent of NADH تنطيني 3 ATPA and FADH تنطيني 2 ATP مثل ما ذكرنا في المحاضرة السابقة عندي 3 جزيئات في 3
9 ATP، وعندي هنا 2 ATP راح يصير 11 ATP، وعندي خطوة تنطيني 1 GTP، يصير المحصلة النهائية 12 ATP. 12 ATP لكل جزيئة من الأسيتال-CoA تدخل 1 cycle of Krebs cycle، فتنطيني المجموع 12 ATP. All enzymes of citric acid cycle are located in the mitochondrial matrix. يا إما تكون as a free صورة حرة أو attached to the inner mitochondrial membrane. يا إما تكون free أو مرتبطة in the inner mitochondrial membrane. Also, there are enzymes of the respiratory chain are also found in the inner mitochondrial membrane. There are 4 vitamins play key role in the citric acid cycle. 4 of the B vitamins essential in the citric acid cycle. إذن الفيتامين ضرورية للميتابوليزم، وعندنا السيتريك أسيد سايكل تحتاج إلى 4 فيتامينات من نوع البي فيتامين. النوع الأول نمبر 1 ريبوفلافين. الريبوفلافين موجود in the structure of FAD اللي هو فلافين adenine dinucleotide، اللي هو cofactor in the alpha-ketoglutarate dehydrogenase complex and in the succinate dehydrogenase. فنحتاج الريبوفلافين in FAD. Number 2 niacin in the form of nicotinamide adenine dinucleotide NAD. أيضا this is coenzyme for 3 dehydrogenase enzyme in the cycle اللي هن isocitrate dehydrogenase و alpha ketoglutarate dehydrogenase and malate dehydrogenase. إذن النياسين نحتاجه بالNAD اللي نحتاجه as coenzyme ل3 تفاعلات تتحفز بواسطة 3 إنزيمات مهمة بالسايكل الايزوسيتريت ديهيدروجينيز والالفا كيتوغلوتاريت ديهيدروجينيز and malate dehydrogenase. نمبر 3 الثايمين اللي هو فيتامين B1. الثايمين diphosphate in the coenzyme for dicarboxylation in the alpha ketoglutarate dehydrogenase reaction. نحتاج الفيتامين B1 اللي هو الثايمين بالالفا كيتوغلوتاريت dehydrogenase reaction. Number 4 البنتاثونيك acid as a part of coenzyme A. The cofactor attached to active carboxylic acid residues such as acetyl-CoA and succinate-CoA. البنتاثونيك acid أيضا نحتاجه in the structure of coenzyme A. coenzyme A. لذلك بما أن Krebs cycle تعتمد على الكوانزيم A بأول خطوة وخطوة السكسينايل-CoA، إذا الكوانزيم A important pentathonic acid important to Krebs cycle. Thank you very much for your listening. Is there any question? Thank you.